اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.